من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسمعين إن شاء الله تعالى كفراك د وټل افتتاح کیږي د وټل افتتاح مراسم مشروع کیږي صرف تاسو ته د دوه خبرو درخواست دی چې کله افتتاح وشي سفرې وشي او دعا وشي یو چې لاسونه ونه او بل چې شپرکیان ونه وایست ځکه دا د برکت لپاره موږ دا خلک راوغوښتي دي او د برکت لپاره د سړي چې دوی دغه د افتتاح یو مراسم ترسره کوي لهذا دغه شیطاني کول دي او که شپرکی او دا رقم یو نقطه کې او چې دعا وست څخه وروسته باید د مبارکۍ الفاظ وویل سي لاسونه نه وټکېږي او شپرکیان نه وویل سي ځکه دا شیطاني اعمال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمنت بالله وآمنا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم سهل علينا وعليهم كل صعب بحرمة سيد الأبرار اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا الله یا رحمان یا رحیم ته دا ځای د خیر ځای وګرځوې خدای پاکه دې د کسب حلال ځای وګرځوې یا الله یا رحمان یا رحیم ته خو حلال روزي ودې ته نصیب کړې خدای پاکه ته موږ ټولو ته هدایت وکړې یا الله ته دا ځای د بد نظره وګرځوې خدای پاکه ته موږ ټولو د هر قسم فتنو او فتنهګرو خلکو د هر قسم امتحاناتو د مصیبتونو وساتې که پټ یې که ښکاره یې ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين مبارك
पकाएंगे भी ना इसको लगाने के बाद। हाँ सही सही सही, मतलब 3 दिन बाद रोटियाँ मुहैया होंगी।